Yo, come on. حباتي يابا. Hey، طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا. Hey، ما منهاب الموت، احنا احرار بصوت الحق، سوريا حرة. Hey، طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا. Hey، ما منهاب الموت، احنا احرار بصوت الحق، سوريا حرة. ورقة وقلم وبكتب فيها عن الألم، مخصوصي بهالأيام الضمير انعدم. خد إلك هي رقم، استنى الموت وما في ندم. صاير الموت بليرة، بكرة اتبلش حتى لو طلعت مسيرة. يا بتموت يا بتسافر، على الحالتين ميت. راح من قلبي الحلو صار مثل البحر الميت. الشعب السوري متمسح على العذاب افسح. ولك ولك بعد لي بدي انتحر. fuck fuck بعد لي بدي انفجر. فرقونا بالطوائف عم يتفرجوا علينا، مسلسل خلص انتاجه باخر حلقة انتهينا. حكم مسخرة ينشطوا على ال TV بيبتسموا على اساس الدنيا بخير ولا تحت علينا بيبزقوا. مين انتو؟ اخواني فنتو، مو هون المشكلة، بس لإيمت هيك رح تبقوا؟ طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا. ما منهاب الموت، احنا احرار بصوت الحق، سوريا حرة. طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا. ما منهاب الموت، احنا احرار بصوت الحق، سوريا حرة. مرحبا، رجعت لكم مرة تانية، قهوة بنشربها مر مرة مرة تانية. كله مر بضر، ما في شي بسر، ما في غير الكلام من روي بدكر. أهلين مانا سامعينك منيح، صوته قوي فهمان بس كتير صريح. شعب مركوب والحكم بيقول له جيح، شعب مضروب ما بيقدر يزيح، شعب بده تنظيف فدانين، شعب اليوم عم يدفع الدين، شعب أخرس ما عنده إنسان، شعب مسلول من أكتر من سنين. هيك صج المرة رب أولاد مرته، خيط لهم تمون منيح سووهن عبيد عنده. مين انتو؟ خواري فنتو، مو هون المشكلة، بس لإيمت هيك رح تبقوا؟ طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا. ما منهاب الموت، احنا احرار بصوت الحق، سوريا حرة. طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا. ما منهاب الموت، احنا احرار بصوت الحق، سوريا حرة. مرحبا، رجعت لكم مرة تالتة، ما راح اشربها لانه تالتة سافرة. هون الام مظلومة، ولادها عم يبكوا والجيران حالفين ما بدهم يتدخلوا، ما بدهم يتدخلوا بس بدهم يدخلوا. ما هون المشكلة، المشكلة انه لامتى هيك رح تبقوا؟ طلعنا بأعلى صوت، فن الراب بوصل صوتي من جوا لبرا.